الكون وقل للخلق وللأزمان كم تهنأ وفؤادك يملأه القرآن. قل لهموم الناس وأسئلة الحيران كم فيك سرورا وسلاما واطمئنان. يا مكي النور ومدني ثمرات كالنخل العارم تزخر طيبا وثبات. أنفاسك عطر يتضوع بالآيات وجليسك نورك وملائكة الرحمن. قل لرسول الله عساك تمر إلي أنك فزت بما أنزله الله عليه وحفظت رسالته وأمانة وحيه وبقيت على الشوق الصارم والإيمان. سيقول القرآن شفيعا يوم مآب أكرمه وأكرم أبويه بكل ثواب. أضمات هواجره يا رب الأرباب أسهرت لياليه فامنح الرضوان. الله عليك، الله يسلم الصوت هذا. آمين.